اللهم أخرجني من أشد الضيق إلى أوسع الفرج. اللهم لا تبليني فيما لا أستطيع عليه صبرا. اللهم زد قلبي أمنا وأمانا، وزد عليه سكينة واطمئنانا. اللهم إني أسألك أن تصرف عني شتات العقل والأمر والتفكير. اللهم احرمني لذة معصيتك، وارزقني لذة طاعتك. لا إله إلا أنت، سبحانك إني كنت من الظالمين.